السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح اشرح لكم طريقة اصلاح الطقس في الاي 6 بعد عمل جيل بريك. الطريقة سهلة. نروح نطلع على السيديا. اتمنى يعني تكونون من اول المعجبين بصفحتي الجديدة في الفيسبوك. بحط لكم رابط الصفحة في الديسكريبشن. نروح على مانج سورسز edit نكتب sign full ايفون repo.com. تفعل اضافة سورس لان انا قد محمله ما احتاج احمله مرة ثانية. هذا هو الازرق الان. نروح على البحث نكتب بحط لكم اسم السورس بالديسكريبشن واسم البرنامج اللي الان بنحمله، الاداة اللي بنحملها الان weather fix. برنامج مرة كويس زين. شوف هذا الآن، هذا كلا S6. شوفوا S6 weather app fix. تروح عليه تنزله كالعادة، تنزله يعني قدر ما ننزله، يعني ما يحتاج ننزله مرة ثانية. الآن نروح للطقس. زي ما انتم شايفين الآن شغال. نيويورك. ما في أي مشاكل. نسيت يعني إن شاء الله خلاص الآن إن شاء الله يشتغل معكم هذا البرنامج. زي ما انتم شايفين الآن شغال معي، ما في أي مشاكل. إن شاء الله تكونوا من أول المعجبين بصفحتي زي ما قلت لكم قبل، أو تسوون لايك وسبسكرايب على هذا الفيديو، بيوصلكم كل جديد عن طريق صفحتي في الفيسبوك. بعت لكم رابط الصفحة في الديسكريبشن. والسلام عليكم ورحمة الله.